وقلنا غادي نحاولوا نشوفوا ليكزامبل ديال هاد لو مونو ريسبونسيف. غادي نكري اون باج كاع. نسميوها مونو بوان HTML. غادي نكري لاباج ديالي وغادي نعيط لي ريفيرونس ديال بوتستراب. غادي نقبط نكري لو مونو ديالي. دونك انا بويسكيل ساجي دابا فهاد لاباج غادي نانسيري غير المونو ماشي بحالكم. دونك غادي نكوبي هاد لو كود كامل بما غادي نكري الكونتينر ونكري الهيدر اخره. غادي نجي للبادي هنايا غادي نعمل سيف. دونك هنا كيما كتلاحظوا نشوفوا بعدا لو روندو عاد نديطايو نحاولو نشرحو. دونك هو الكونتينر ديالي. دونك انا عملتو ستيكي توب باش يبقى مفيكسي الفوق هنايا. دابا نشوفو لا باليزنا. دونك باش بديت انا بديت بواحد لي ليان كليكابل هنا صافي. دونك يغوبريزونط مثلا تما هاد لو تكست اللي عندي هنايا لوغو. دونك هنا تقدروا تادابتيوه. دابا هذا غير اكزومبل من نتوما تقدروا تادابتيوه على حساب شنو مطلوب منكم. ان هنا ما عنديش نورمالمون ما عنديش ان لوغو هنا صافي. عندي غير هذا يكون كليكابل. دونك من بعد ما كتكريو هاد لو تيتر اللي كرينا هنا هو هذا. هاد لو ليان كليكابل راه عبارة على ايش؟ على واحد لو تيتر اش واحد كما كتلاحظ هنا. في وسط هذاك الاش واحد كتبت لوغو وهذيك النقطة كريتها في وسط واحد لو سبان وبدلت لها لو ستيل. لحقاش شفتو كي كتبان هنايا هادي كتبان بالاورانج واخ. دونك هادي هي لابارتي الاولى كتكري الا بغيت تدخل داك اللوغو ديالك ولا داك لو تكست ولا داك لو لين اللي غادي يرد داك لاكوي ديال لو سيت ديالك. من بعد شنو كيجي؟ من بعد كتجي تكريي واحد لو بوطون. دونك هاد لو بوطون نورمالمون فوقاش كيبان حتى كتصغر هو هذا شفتوه. دونك من بعد ما كنكريي داك اللوغو ديالي ولا داك لو لين اللي غادي يردني للهوم كندوز نكريي هاد لو بوطون هذا صافي. دونك في هذاك البوطون دونك سيت اون باليز ها هي بوطون كتعطيها في لا كلاس ناف بار توغل صافي كولابس. وفي الداتا توغل كتعطيوها كولابس. وفي الداتا تارجيت كتعطيوها واحد لا ريفيرونس. غادي نشوفو هنا ماشي بالضروره تسمي مونو سمي اللي بغيتي. غادي نشوفو هاد مونو شنو كي ريفيرونسي صافي. دونك بوطون ها هما لي كلاس بوتستراب. ها هو لاتريبيو خور داتا توغل مع الداتا تارجيت داكوغ. دونك من بعد كما كتلاحظوا عندي واحد لو سبان. دونك هاد لو سبان بحيث كتعطيه هاد لا كلاس ناف بار توغل ايكون هو اللي غادي يعطيك هاد ليكون هادي ديال لو بوطون هذا. دونك سالينا مع البوطون ولا البوطون كيبان حتى كتصغر
لو مونو. دابا لي زيليمون ديال المونو كتكريهم في وسط هاد الديف هادي اللي كتعطيها في لاكلاس ناف بار كولابس، وفي الاي دي كتعطي هاد لي ريفيرونس اللي عملتي في الداتا تارجيت ديال البوتو. دونك عملتي دياز مونو هنا اوتوماتيكمون هاد الديف هذا خصك تعطيه في ليدي مونو صافي. دونك هاد لا ريفيرونس هي اللي غادي تعمل لك لا ليزون ما بين شنو، ما بين هاد البوطون هذا اللي غادي يبان بحيث نكون مصغر المنيو، وما بين هاد المنيو كامل هاد الديف. دابا هادوك لي زيليمون د المنيو كتكريهم في هاد الديف هادي اللي عندها في لا كلاس ناف بار كولابس، وعندها في داك اليدي داك لا ريفيرونس اللي عطيتي انت. دابا في وسطها كتكريي اون ليست. لي زيليمون د المنيو غادي يكونوا سو فورم دون ليست، اون ليست نون اوردوني هي يو ال، في وسطها دي زيليمون ال اي. دونك شحال ما كان عندك اليمون هنا شحال ما غادي تكري مناش من ال اي هنا صافي. دونك هاد لا ليست هادي كتعطيها في لا كلاس بوتستراب ناف بار ناف. تقدروا تعطيوها مثلا هنا مارجين ليفت 5 باش يجيو مثلا بعادين على بعضياتهم صافي. دونك بالنسبه لي زيليمون ديال المنيو هما لي ال اي، لا كلاس بوتستراب ديالهم هي ناف ايتم صافي. دونك هذيك الا بغيتي تبان لك مثلا منيو هو اللي يبان ماكتيفي في الاول كتجي لهنا وكتزيد لها شنو غادي نزيدو لها ا اكتيف. لاحظتوا دونك هاد ليليمون هو اللي ماكتيفي هنا. دونك هذا هو الدور ديال هاد اكتيف هادي صافي. دونك وشاك ال اي عباره على ايش نورمالمون؟ هذا سي ان ليان ايبر تكست. فاش غادي نكليكي هنا غادي نمشي لشي بلاصه. دونك هنا غادي تجيو تكريو فين باغي تمشي. من بعد غادي نفتحوا ليا هو لا باليز هو ا. في لا كلاس شنو كتعطيوها؟ ناف لينك. ال اي كتعطيوه ناف ايتم، ال ال كتعطيوه ناف بار ناف صافي. والديف اللي جمعهم كاملين كتعطيوه في لا كلاس ناف بار كولابس شو. دونك عقلوا على هاد لاربوريسونس هاد. المهم غير تفهم هنايا كيفاش تادابتيه للبوزوان ديالك، ماشي غادي نقول لك تحفظ هاد الشيء كامل هاد لي كلاس هادو، ماشي هذا هو لوبجيكتيف. ما تعرف مثلا اون سو بازون سور هاد ليكزومبل هذا تقدر تكرييه ولا تادابتيه في وسط واحد الانترفاس ديالك. دونك كيما كتلاحظوا هنا مثلا منيو واحد وكونتاكت عطيتهم واحد ليكون هنا هانت في هاد الا زدت واحد السبان هنايا صافي. قبل ما نكتب منيو واحد دونك فتحت الا ياك فتحتها. دابا داكشي اللي غادي يجي في وسط الا الكليكابل شنو هو؟ بديت بواحد ليكون هنا. دونك هادوك ليكون شفنا لا كلاس الى عقلتو لا كلاس هي اف ا اس اف ا تيري واش هوم ولا على حسب السميه ديال هذاك ليكون. مثلا هاد ليكون سميتو شنو اف ا هوم فونت اوسم هوم هنا فهمنا. دونك هاد الفونت اوسم غادي تجبروني ابليكيتو فاين في ليليمون الاول سيتادير في ال اي الاول وفي ال اي الاخر. هذا شنو اللي غادي تجبر نبدل هنايا؟ غير لا كلاس ديالاش ديال ليكون. دونك دابا هاد ليكون هادي مسميه شنو اف ا انفلوب فهمنا. دونك كتشد ال اي ديالك كتشد اليو ال كتشد الديف وكتشد الناف وكتشد الهيدر صافي. دونك هادو هما لي زيليمون ديال ان منو ريسبونسيف. دونك هنا في ليكزومبل غادي تبداو من هنا غادي تبداو من لا باليز ناف حتى صافي. دونك لي زيليمون د المنيو هو هذيك لا ليست يو ال وفي وسطها دي ال شحال ما كان عندك من اليمون غادي تانسيريه هنا.
دونك حاجة أخرى اللي غادي تحتاجو هذيك بحال هاد ليكزومبل هذا. تقدروا توظفوا مثلا هاد ليكزومبل، عقلتوا على هاد لي زاليرت اللي كنا شفنا البارح، تقدروا تخدموهم تماك مثلا لي زانفوبول هنا، بحيث غادي تكليكي على، بحيث غادي تحط الكيرسور هنا غادي يبان لك هذاك لانفوبول هنا طلعت. وهذا اللي عندكم في لاماكيت ضروري هذا خصكم تعدلوه، وهذا اللي يجي في وسط هاد لا بروميير سيكسيون صافي. دونك هذاك ها لو كود ديالو. نورمالمون هو هذا، دونك هادي هي لا سيكسيون. دونك انا كريت ان تيتر هو اش واحد صافي، وموراه شنو كريت نورمالمون هاد لو كومبوزون سي اون باليز بوتون. دونك شنو عطيتها في لا كلاس بي تي ان دارك صافي، اولا بي تي ان دانجر، اولا بي تي ان وورنين، اولا بي تي ان انفو الى اخره. وكتزيد لها هاد لا كلاس الاخرى اللي هي دروب داون توغل، هي اللي غادي تعطيها شنو هاد لا فليش هادي باش تقدر تهبط لا ليست افيشيه صافي. دونك لا كلاس شنو هي قلنا، لا كلاس بي تي ان كتعرفوها. لا كلاس جديده هنايا هي دروب داون توغل صافي. وكتزيدو كتزيدو اتريبيو جديد بوتستراب اللي هو داتا توغل، كتعطيو فيه في لا فالور دروب داون. دونك هاديك اريا اكسباندد هاديك واش تقدر زعما تكبر هذا ولا ما تكبروش. دونك هنا عملتو فين، عملتو فولس. دابا لي زيليمون اللي غادي يبانو لك هنايا هادو، دونك كتكريهم في وسط واحد ديف صافي. دونك لا كلاس اللي كتعطيها شنو هي دروب داون منو بليسمنت توب ستارت، بما غادي تبدا من الفوق صافي. هنا تقدر تزيد ان ستيل ديالك انت مثلا، تقدر تكري ان ستيل بحال هنايا كرييت هنا لا بوزيسيون ابسولوت الى اخره صافي. دابا لي زيليمون شوف معايا مزيان، هادوك لي زيليمون اللي كيبانو لكم هنايا هما هاد لي ليان شفتوهم بحال هنايا عندي اكسيون، ها هو لو ليان الاول. دونك لا كلاس شنو قلنا دروب داون ايتم، وفي الاشرف غادي تقول له فين غادي يديك مثلا. يعني الا كليكيت هنا انا عطيتو ديز هنايا، لحقاش الا كليكيت هنا ما داني حتى لشي بلاصه صافي. دونك حتى نتوما في لاماكيت غادي تعملو ديز هنا، لحقاش اصلا هادو ما كيديونا حتى لشي بلاصه صافي. عاوتاني ندوز لاليمون الثاني هنا شنو هو اكسيون جوج، انا كاملين سميتهم اكسيون اكسيون اكسيون. دونك سو سون دي ليان صافي. كتزيدو لهم هاد لا كلاس بوتستراب اللي هي دروب داون ايتم. دونك هادشي اللي غادي تحتاجو نورمالمون باش ترياليزيو هاد لا ماكيت. دونك نعاودو اناليزيو لا ماكيت. دونك قلنا لا بارتي الاولى ديال الهيدر شنو غادي يكون فيها، واحد ديف اللي فيها في لاغيغ بلون هاديك ليماج باك جراوند، وفوقها هاد ليماج اللي مكتوب فيها هاري بوتر. من بعد غادي تفتحوا واحد الناف وتكريو واحد لو مونيو دو نافيغاسيون سالينا مع الهيدر. غادي ندوزو لا بروميير سيكسيون. لا بروميير سيكسيون شنو عندها في لاغيغ بلون هاديك ليماج صافي. عندها واحد لو تيتر، وعندها هاد دروب داون. دونك هذا غادي تانسبيرو من هذاك ليكزومبل اللي عطيتكم. دابا لا دوزيام سيكسيون شنو فيها واحد لو تيتر كما كتشوف هنايا ياك، وفيها واحد 3 ديالاش شنو هادو، ليكا فوالا 3 د لي كارت دافيشاج ايوا الفوتر. دونك عندكم الهيدر وعندكم الفوتر، وشحال من سيكسيون
جوج ديال لي سيكسيون في الوسط. صافي. دونك غادي نحاول نعطيكم دابا داك لي ريسورس اللي غادي تحتاجو. دونك بالنسبه لي ريسورس اللي غادي تحتاجو هما هادو. غادي نعطيكم هاد التبير وعلى سوليسيون بيان سور ما غاديش نعطيها لكم. صافي. دونك هذا غادي كومبريسي هنايا ونسميه تبي 4 هاري بوتر. هو اللي غادي ننزل لكم في الجروب.